كله يفتح. Wait، توترت. لا انا حتقوم تطبشنا كلنا هلا. مين اللي حط الصندوق؟ اللي حطه يحكي لا. Okay okay، بحس هلا اللعبة صارت سهلة صراحة. انت ولا لا؟ من الاخر قل لي ايه او لا. لا، ايه او لا. ما بعرف. انت حطيت العلبة ولا لا؟ هاي اللي ما بعرف. قرارك. طب انا عم بستفسر، ليش جيت عندك؟ خلص، اذا ما جاوبت يعني مو انت. اختي بوثق فيكي انت. عادي اساعدك؟ لا، ايه تفضلي. بحس يعني ما بحس الشباب ما بيقربوا، ممكن سارة. مشكلة لين ذكية يعني. خلص سارة انت كتير cute وما بقدر انا، مستحيل. صح؟ إلك من اول القعدة وانت عم تقولي لي انت بريئة انت بريئه، معقول اعملها فيكي؟ ما اظن. ليه عم تشككي الناس فيكي؟ ممكن عشان انه انا اربح، صح؟ فكرة. عمو الله يوفقك. وثقي فيني خلص. خلص ماشي. انتي عم تأشري على حالك شو؟ لا عم بلعب بطاقي والله. شو انا عم تقلي انا بطاقي عم بلعب. لا قد ما انا حافظة اختي يعني ما اظن. ليه بردانة سارة؟ والله يمكن لانه الجو برد. لا الجو تمام. والله تعي المس، شوفي خلص طلعيني لاني بردانة. نفسي اروح. محمود يعني شو؟ اكيد مو انت. لين اختي سارتين. شو سارة؟ سلاحي. شو سارة؟ سلاحي. ليه بردانة طيب؟ ادفيكي. طب اعطيني hug قبل ما تطلعي. اعطيني hug انت كمان اذا انا طلعت يعني. سارة. اي وحده؟ اكيد انا. مرتي. انا دغري، ليش انت دغري؟ خلص. لانه عيونك علي يعني عم طلع عليه بتقولي سارة شو تقوم سامي؟ بتعرفي اذا انت تكون اكبر غدرة بحياتي. رح تكون اول غدرة واخر غدرة ان شاء الله. منك يعني، مبسوطة انه منك. خلص سارة انت انا خلص. ليه تعمليها فيني؟ انا هيك. كان بدي انا نكمل اللعبة غدارة. مع بعض. انا غدارة. طب بدي نكمل اللعبة. اسمعي انا كثير بردانة، طلعيني خليني اتدفى. واه تخسر سارة مرة ثانية. سارة؟ سارة، ايه سارة. انا غدرتك. قوية قوية اختي. حاسة حالي اكلت كب. ليه زعلانة انا؟ هي كل اللعبة مشان الله كسرتي قلبها. كسرت لك قلبك، انا اسفة. انت عن جد؟ بعرف انك ذكية وحتطلعيني وانا كثير بردانة.